أنا قد خلاص هذا غسل الأول. أركب أنا هذا 7 ديش. الحين أنا أركب هذا الثوم، هذا الزنجبيل خلاص. أنا أحط الحين زفر هذا البهارات. أنا شوي ركب هذا بهارات حار. الحين احنا نركب هذا كمون بودرة. أنا راكب الحين ميلة. أنا راكب الحين زعفران. هذا لازم كل هذا قلب سوا سوا. هذا أي زعفران بهارات. لازم هذا جيز قلب كويس. هذا أنا سوي زجاج. هذا حنيت سوا سوا جوز مندي. شوف هذا أنا كيف قلب. هذا لازم قلب كويس. بعدين أنا راكب قستير فوق. أنا سوي هذا لازم راكب قستير فوق بعدين راكب هذا اتنين سب. أنا راكب هذا سمسم، ما في راكب نار. راكب 2 سب. بعدين أنا راكب هذا نار، بس هذا خلي 2 سا. أنا الحين سوي هذا قشنا رز مندي. أنا راكب هذا بصل، توم، قرفة، هيل، كمون، هذا زيت سمون. الحين أنا راكب هذا صوص 2 حبة هذا ليمون أسود. بعدين أنا راكب هذا موية ميديوم هار. بس أنا راكب رز هذا 20 رز. أنا 10 كف موية. راكب أنا 20 كف بس موية ميديوم. أنا أول ما في راكب ميلة. أنا الحين راكب أنا ميلة. أنا أحط الحين رز، بس أنا ما في رز سوي فوق. أنا ما رز سوي هذا صوص زجاج مندي. شوف أنا الحين ترتيب هذا الزجاج.
خلاص جديد ترتيب لازم جديد ترتيب 100. أنا أحط الحين روز هذا تحت. شوف هذا النار أنا خلاص هذا خلاص هذا الحين نار زايس. أنا الحين نجل هذا زجاج أنا الحين راكب هذا قستير لازم راكب قستير كويس عشان ما في يجي هوا برا. أنا الحين راكب هذا غطا أنا راكب خلاص بعدين أنا 2 ساعة بعدين أنا يجي هذا لازم راكب موجود تحت. هذا روز جيجاز كله تحت لازم 2 ساعة ونص. 2 ساعة ونص خلاص بعدين أنا يجي طلع هذا. اي والله لا مسوي طباخ ترى انت لا فكرت انا بس يا صالو ما شفت الا حبه ما شاء الله. اليوم بطلع للشباب اللي هو حنيد دجاج. يا سلام يا سلام يا سلام. يلا تطلع مني هذا عامر وياك يلا طول نزل ايوه اليوم باب يلا تعال يا مايد تعال يلا اليوم شو نور دقيقة نور اليوم ضابطين للشباب حنيد الدجاج. شوفوا ما شاء الله مع الرز يا عيني ما شاء الله تبارك الله. ايش هذا؟ चम्मच से डालना वैसे ना चम्मच से डाल दे तो अपना नहीं रखेगा यहाँ के बात नहीं दूसरे है मतलब अब सही है कट के रहा ये पकड़ना चाहिए कौन